असर की अजान होने वाली है इंशाअल्लाह हरम मक्का में। أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمدًا رسول صلى الله عليه وسلم حي على حي على الصلاة على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم حي على حي على الفلاح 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبس مقام محمود الذي وعدته وارزقنا الشفاعة يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد या अल्लाह हमेशा हमेशा के लिए सलामती और रहमतें बरकतें देता फरमाइए को कर पा कर कर्म कभी बनो शामिल फरमाइए अल्लाह खुशहाली अता फरमाइए